خلنا شغله وشوف. يا الله، يا هلا والله بالمتابعين، عساكم طيبين. وياكم من نواة حيدر الشمر، ورجعت لكم فيديو جديد. اليوم الفيديو مالتنا راح نشد هورن بوش للبايسكل هذا. طبعا الهورن بوش صلبوخه ايش كبره ايش قده. المهم يا اصدقائي نخلي هورن منا وهورن منا ويطلع شكله حلو. تمام. عندنا الباتري، اشترينا باتري. طبعا اشتريت باتري، وهذا الباتري 12 فولت مال ستوته. مش عندي هنا، عندي هورنات. هاي الهورن بوش وهذا الهورن الثاني، لان اشتريتهن ب30,000 وهذا ب10. وتعالوا نشدهن. طبعا عندي هاي القاعدة اللي راح تصير اللي قدام مالت البايسكل، ويصير هورن منا وهورن منا، والشغلة مرتبة. ولازم نجيب ويانا دقمة هاي ام اللمس. هاي الدقمة، هاي الدقمة من وين نحصلها؟ نحصلها من الغسالة او هاي. شوف ترتبها ونشدهن. المهم ما عندنا شيء، هسه راح نغسل البايسكل مالتنا لان كان متروك بالشمس. اليوم الحرارة مالتنا خاصة بالعراق جهنم. لا تنسون تتابعوني على ذن الروابط على الانستغرام، فيس، هذين السوالف حبشكلات. وهنا على اليوتيوب اخيكم على مدى استمر لايك واشتراك وتعليق حلو، يعني يعكس مظهرك او وجودك بالتعليقات. واي شيء تكتبوا لنا بالتعليقات، 5 تعليقات نفس الطلب راح اسوي لكم اياه، وفيديو لكم وللمتابعين خاصة. فتعالوا خلينا نغسل البايسكل وما اطول عليكم ان شاء الله. تعالوا جاي. واحد عراق، هسه طلع واحد عراق ويخبل. تدرون ليش انا غسلت هذا البايسكل؟ على مود من اشتغل وبراحتي ونظيف البايسكل يصير عندي واهس. شلون هسه انتم من تشاهدون هذا الفيديو وتحطون لايك واشتراك، انا ما راح يصير عندي واهس انشر النوم. تعالوا يلا خليه شويه ينشف البايسكل ونشد الغراض والهورن والباتري ويطلع فتشي. طبعا اول شغله يا شباب الباتري لازم اخليه بهاي الجهه هنا، تصير جو الكشن وعلى هاي السيبايه، يعني شلون ينتشي او يصير مكانه هنا. هاي الكرتونه المن يصير جو الباتري على مود بالطسه الباتري. هاي القاعده من جوا ما تنكسر او تتشخط. هسه نقيس هنا نشوف هالقد. طبعا اقول هذا مكانه هنا حلو ومرتب. خلي لي هاي الكرتونه هنا، شوف شكله ايش هنا مرتب. شحط له، حط له قفايص. عندي هذا التيب، هذا التيب احطه هنا. درت به هنا. هسه شكله صار حلو ومرتب. شوف ما يوقع. هذا الواير ايوه بيه شحن لو ما بيه شحن. تعال شوف. ايوه شفته. هسه هو بيه شحن. رتبنا الباتري، بغى بس الهورنات. طبعا عندي هاي ليش هيك
اي شوية. طبعا عندي مجموعة مال وايرات، شوف كيبل واير كيبل. المهم جبت هاي المجموعة وراح اوصلها من هنا واوصلها كأنما حركات حلوة وبسيطة. اوصل طلع حار وبارد، شارد وبارد. والله السنون كارثة وكل شيء. شايف هذا يقول كل عزلات طامة السنون. انا عندي هنا كتر هيجي على كيفي ها، بس مو مثل السنون، حسب اللي تريده. هسه تمام. طلع هذا شوية واربط شوية. طلع نفسك ولك. ايه تمام. شوف اذا عندك باتري خليه بهذا المكان افضل. بس شنو انا اقول لك اكرب الكشن، اكربه قوي على مود بالطاسه ما ينزل. ما تريد تحط له فد شي هنا ترتيبات. بس هذا مكان حلو مرتب اصلا. وهنا أنا هسه اضب البرغي. جيب لك ثلاثيه على كل شيء ترهان. اذا مراس النت من هنا واضب، مو كلش قوي، على كيفك على رخاوة اليد. اشوفه منه خمه مطبوق او اقطعه منه انا خاف يطبق. شوف خاف يطبق. اشد الراس الثاني ثلاثية وزن النت منه واضب على رخاوة اليد. عندي هنا هذا قصره اقصره. هيك افضل. ضبيتها اقطعها من هنا، الزايد ما اريده. صير شغلك مرتب. اروح اجيب التيب بعد شفافي. شنو المشكلة ما ادري. سيبها ايش عندي. شوف هسه هذا الواير هنا أنا حطيته. عندي هنا اهم بالبايسكل مالتكم بميزة، هنا رقم مكتوب 26، هنا باركود، هنا كتابات 5000 ايش قد 56153. المهم كتابات وحركات يعلمك شلون تقفل وترتب. وهنا أنا عندي رقم، شوف رقم هنا، هذا رقم الشاصي. يعني شو اسولف لكم، مو عبالكم بس السيارات، ترى حتى هذا رقم شاصي وحبشكلات. المهم تبي الشفافي اذا تخليه هنا ما يبين، يعني يطلع نشاز، يطلع مرتب. بس هذا وين اوصل الواير؟ راح اوصله للستيرن. او ليش صدق خليها من هنا، عبرها هنا. شوف شغله مرتبه، عبرها بهذا. شوف ها هنا دين هذا واحد ثلاثة. شوف هي جت مرتبة. شوفوا اصعدها فوق.
مبين شي؟ مو مبين شي. شوف وتنقى شوية. احط لك ثيابي انا عادي ما عندي اشكال. هاي هنا من هنا واروح. هسه عندنا هاي كملت صح. ثياب هنا عمود يضب هذا اللي ورا شوفه هذا ثياب. تمام. هسه نبدي يا شباب نروح نشد الهورنات البوش. نفس ما قلت لكم يا شباب الباتري حطيته هنا هذا شكله من فوق من بعيد هذا ما مبين. شوف الوايرات هنا طلعته منه هذا وانا هذا وانا من هنا عبرته منه عبرته هنا شوفوا وهنا تيبته طلعته منه شوف هاك شوف من هنا وعفته. هسه شو خلي له قاعدة هنا بالنص واحط الهورنات يطلع شكله مرتب. طبعا يا شباب عندي هذني نتات وبراقي وواشرات وعندي هاي الحديدة تقعد هنا بالنص. انتهينا من عنده. شدنا هنا هذا هسه القاعدة صارت في شيء مرتبة. عندنا هنا هورين وعندنا هنا هورين حلقات اثنين من النهاية من الصفحة. هاي صفحة هاي صفحة. هذا هورين اللي واحد هيجي او هيك او جوا هيجي حسب ترتيبه. هنشوف النتوتر براغي الحبشكلات اللي عندنا مرتبة. هذا واحد. هذا الثاني يقعد بصفه شلونه هاي بس يراد لي براقي. شوف هذا صغير ما يفيد لازم نروح للمحل نجيب لنا برغة ونجي. شوف طبعا شغلات توقف على شغلة يعني بسيطة. يعني هذا الهورن وقفت على نت وواشر وبرغي. وهسه راح اروح اجيب من المحل. يعني اشياء تبغى هسه انت فرضا عندك 50 ربع زيده وتشتري لك بطل بيبسي. طبعا هذا جبناه البريغي والواشر وهذا مكان التصوير وحبشكلات. وهذا اول هورن شديناه بس بعده مرتخي لان يجي وياه صاحبه الهورن الثاني على مود ياخذ شكله يعني المرتب مكانه الحلو. خلينا نشد الكاميرا وعلى مود اصوركم شلون راح اشد الهورن واوصل الوايرات ويلا تعالوا. والنت ايش شكله حلو. هذا ما قاعد مكانه مرتب. شلون هيجي ما يجي شكله حلو. طبعا شديتهن
بس اوصل الوايرات مالاتهن ويطلع شكله حلو. عندي هذا واحد، هذا واحد، هاي كليبسه اثنين، عندي هذا واحد هنا هذا، وعندي هاي الكليبسه اثنين، هسه صارن 4. هسه تمام. ايش عندي؟ نشوف هذا ويا هذا، اوصلها من جوا احسن. يلا هذا واحد، وهذا واحد. هسه صار يدقن اثنيناتهم. شوفوا هذا منه وهذا منه. اذا اريد اشغلهن اريد اشغلهن هيك. هذا ثاني شلونه حلو. شدنا نشلاغي ايش مرتب. عندي 4 خطوط من الدقمة. هي بيها كم خط؟ 1 2 3. هي لازم خطين. شوفوا اي هسه تمام. شوفوا شوف شو مسواني. هذا بغض. انا هسه امرص هذا ما احتاجه، وهذا هم ما احتاجه. هذا ويا هذا وفضت راحت. شو اسوي؟ اجيب هذا شكله هنا اموته. هذا قفل. شوفوا هذا من الباتري. هذا باتري. هذا 2 وهذا 2 وهذا 1 باتري. يبقى هسه باتري اذا شغله هنا يشتغل. شو اسوي؟ اجيب الدقمة اعبرها هنا. شوفوا وهذا قبل الهورن. شوف شو اسوي؟ اتيب اقعد. هسه خلص. شوف هسه شغله مرتبه. خلنا اتيب يمكن هنا وارجع لكم. على هذا التعب استحق لايك واشتراك. شو تقولون انتو؟ حطونا لايك واشتراك مجاني، ما راح ياخذ من عندكم فلوس. يا شباب رتبت الوايرات والدقمة حطيتها هنا، من جوا من الداخل الوايرات شوية عقبتهن، طلع مكان حلو ومرتب. شو عندي بعد؟ الهورنات من علي قدام، الدقمة بعيدة، وهذا مال البريك عادي ما يأثر. شوف ما يأثر هذا. تمام. ايش عندي بعد؟ ما عندي شيء، بس اشوفكم شلون يشتغل. طبعا راح اشغله الهورن. هسه انا خلصت كل شيء، شديت الباتري والهورنات والوايرات نظمتهن، والدقمه حطيتها هنا قريبه على ايدي. دخلنا شغله وشوف. يا الله شوف. باقي يجي هورن بوش على باسكل بناتي. ايش تتوقع من عنده؟ اسمع هاي للمتابعين واللي يخلي لايك عشان وصلنا لاختام الفيديو يا اصدقاء. لا تنسون تحطوا لنا لايك واشتراك، وان شاء الله عجبتكم هاي الفكره. وعندي هورن اصغر من هذا، شو تقول اشده بدال هذا؟ كتبوا لنا بالتعليقات، وانتظرون فيديوهات حلوه وراح انشرها على البايسكلات وجنبس البايسكلات واشياء يعني جديده على الساحه. والى اللقاء، باي باي.